ولك أنا أعطيتك ثقتي. وأنت ما وفيت بوعدك. أنا وابني كنا رح نموت لما حضرتك كنت عند صاحبتك حكيمة الأسنان. شو؟ يلا قلي إنه ما كنت عندها. ليكي دور الغيورة ما زابطها. مش هيدا هو الموضوع. أنت وعدت إنك تحمينا، وأنا وابني كنا رح نموت بسببك، فما تلومني إذا فكرت سافر، ومع هيك أنا ما سافرت. كمين صار صدفة. كنت عندها ولا لا؟ شو بهمك إذا كنت عندها ولا لا؟ كان فيك تكون صريح معي وتقلي أنا صاحبتك. غادة الزفت حكيمة أسناني وبس. خلص جبل، ما بقى تستهبلني. ما تغطي على غلطك. ما أنت هيدا يلي بدك إياه، يطلعوا كل العالم غلطانين وأنت الصح. نحن في بيننا اتفاق، بدك تلتزمي فيه ولا لا؟ أنا ما عاد فيي مثل، حياتي مش مسرحية. هيدا وقت عم بيروح من عمري، إذا أنت مش فرقانة معك أنا فرقانة معي. وأي اتفاق هيدا؟ كل يوم أمك بتلطشني لخلف لك صبي، كل العالم ناطر هيدا الولد، أي مسرحية منن، أي هبل. كيف فهمني كيف؟ كيف بدي مثل دور الحامل؟ كيف والمشكلة عندك والكل بيعرف؟ أنا آخر همي الحكي. أنت ليش ما سافرتي قولي لي؟